السلام عليكم اسويتمات مني ان شاء الله رقاقك نيت مليح. مرحبا بك نتا غوصتي الريفيه نهار كيش ندير تشاركي الساندويتش كيختي حنجان جا كيختا عامين عذانا كيختي دير القناه تقتن سوداي نهار اني غاسيتك كيش ندير تشارك معليش. بسم الله. مرحبا بك انت سويتما. هاري 600 غرام من فارينه. فارينه زين تقارو مع دي 600 غرام قاشنت تمنيك ان شاء الله داش نتعجب غاري باش سقانا 400 مليلتر ومان امان على حساب فارينه سويت ما تجا فارينه تجا فارينه لا اغروما خماش نور مسمنات مي يقصح شويه خمسمنات ولا انت يطغي ما يقصح شويه خمسمنات باش هذيك شويه يقصح كي غا شويه نسيبولات ماشي ضروري استكنت نخ كنت يسرقوا صبان نخ كنت دايس باش سقانا الصحطه كنت سميت خسنت كي غا سانجشت نمشي سقان شويه نجمرح تاجشت نسكوا حتى 10 غرام تنيك السوفه نغرم لا لوفير شيميك ماشي الخماره وسكي خبل الخماره واستقنت والخماره كنت سنيك السوفه نقطو صافي. من بعد كنيت السنت من داس ثاني تغرم كلش تمانسي تعجبنا داس الثانيت 400 مليلتر ومان وجو حمن التصميم جودا وعادي صافي اتقوخ مي خصصت هذيك شويه يقصح ولا تخاض خمين. من بعد كخدي ماشي ناس ويسما اذا يتق مو تقنت ويا التصطاز يخصص تيرين توارنت يخصص ديرين هذري النجمه يقوا شويه توها ماشي الطاس تقنت بنات سرنتي يقوا يطش تقنت الطاس غير شويه هذه شويه هذه نجمع وصافي صافي ما بقاش كيخدي ماشينات كوايت حيتو ما خصش تخنش صافي تعاود غاسامين شويه سوفوس وها صافي خزام باش توارنت تزن تمشي زي ديوسا توارنت ويرسق شا ويقصح شويه الطاس يعضب ويرسق يطفخ في الناس روخا قصتي بولار انت مزيانين قسنت على حساب المقري غاش انت تحرمي النار مرا غاش انت المقرضه مزيان انت مزيان على حساب المقري سرماني المقرني لا كريبي مزيان نني على حساب كني انت من غاشنت نشي على حساب المقري سرمان مي جاخ دير المقري كاخا غرو من بعد ثار خاتف خايته اوبليجي تقدر المقري هذا مزيان باش تستعمل ماخذ الساندويتش صافي كراميتي بولاريتي مزيانين نتقطعها كيف على حساب المقرا ايغاري لا باتين تاع الصباح نزيدني للمغازا صاغخت ماشي وات الصيغاخ مي ولا كتايني تعجبي تقطفو سامين شازي ما رقاصه تخنيت حسن حيت مرا كنت على حساب المقري غاكا كنت توارنت سنت ما خصها دستاني شي حاجه ني تاز الصباح تعجبي تقخ صافي تقخاميتي بوزينتي مزيانين نجمع خصنتي مزيانين غير اذا نتشا 50 غرام من شتن تحلوشين يخصل قارصنت مليح قارصنتي زادين ويخص ديري تاز الطاس تزدي صباح الطاس اغرو من الطاكوس قدوين دغرو من الطاكوس جا قختي كيفاش نتاع بعدا الزغاز قديني سود يا حرامي نخمر تاع تقد الطاكوس كنت غوصتي التريفيه الطاكوس اش نتي توش قديني سادو فيديوهات حيتكم سوسيغ فيديوهات كونها الطاس شقنديني سوداي عامين تخصن تقنديني مروه التوفيق نخرج نتاي كومونتير اش نتي ديك كومونتير غادي نتصل فيديوهات تاع حرامي نخمر خصن تاع غاسن تهوان سوداي تخزانت من كيخا الزغاز كلشي ديني كلشي من تكخش سروسيغتيد صافي قختي بولارين كغشوت نفارينا خاص ميكاين نخشو نزي في الصفا هي تنجا تاع حاجه 10 مينوت 20 مينوت ساعات مش حامد خصنتو قوي خصاشا ترونكيل عقب غاسه حرامي نخص خاصيش ساعات وعقب غاس صافي روخا القرصخ السويس خشوت نفارينا غسيت قرص زاد خصها زاد الطاس صافي استقرص خص سلوغولو باتيسري باش نتاع باش ندير سقاح كيف حسن
حيت مرات قارصنت سوفوس وجدي دي صبامين داز داز سنتي ديال قاعمين مرة غاش نتشغلوا غا باتيسري قلت غير زيات وهذا زيات شاد زيات منججه تري تمسح قطع عادي سامبل يزماز قارصنت امين تزيتني وما نزها تمقرانين نيخا شن زيت نجاج نيخا مو يتقرص زماز قارصنت توارنتي قد تزدات حيت فوس زماز قارصنت امين اش تتسقى مين كيف صافي كيسقي مخميين تقرصها خاصك شوت الفارينه السكر ماروتو في دير سقاشنت نيخت سويس نتاس وصافي عادي خاصو يتري بو يوزر وصافي خاصها ديري يطفخ في الناس توارنت صافي السجاخ تقرصخ اسكرشي من بعد الساندويتش من ديس كنت غادا اخر على حساب من غاشنت من ما غاشنت كنت ديس غادا اخر لا تعاونش انت تعجب الناس انت الساندويتشات قداس على حساب الناس انت تعجبن صافي سكمر خمارة يامين قرص خنت مرة تزدادين امين السجا خنت مليح بيتري داس امين السيبولات كغروميني تزدي الصباح نيخ كنت مش سقانا مش سقاني وني حيت وداري ورخمت تري السوار غديت وداري والقصوى صافي روخا كي غنخدم لي كغروم عادي وصافي ما راه قلت المقراني خمين ما عاش نتقنت وصافي على حسب شاش نتا يهضر من ديتي غا السونت غنخدمين كي خدي صغروم رمسمناتي ناس صافي بقاش نتلهنا خدت شويه تنزجت اي صافي قصص ختيد اتون يخص غاتا فهمت قاد توفد كومونسا توفد قد الفقاعات اللي مابجاش نتقان صافي قربنت صافي حيت دغيا ناوس باش نتوجد الطاس باش نتحقني خدي يزق يخص ويتي زغشا تظنتيش توارات وسماثين تكسنت توارات تقات صافي روحت شختم شويه دروست وخرجت نوني تكسخت توارات تقات صافي توارات مشيت توسع قد تجنت عشان ترزق حيت دغيا تزق حتى قرب انت تفهم تسوى توارنت يقت قت توارنت مش تكا صافي غتنكس حيت ميمي عاد تنسو عاد مي صغنك الساندويتشات نجاتهم خصها تاعت وتزوغ عادي تضعف كسنت صافي كيسقي مخامين ما راهش نشامب لاباري نوني تريسينتي كنت دايس ناش نهار كيختامين دي كينات ونخدم عادي وصافي صافي كيسقي مخامين عطيت تكخدي كنا نخدم اسداد دهن شويه تنخدم سججت تك شويه الفقاعه ثمين توارنت صافي قاثوما ديك السخروخه سورتو تجند بوطازغاش نطازغ حيت مرات وزغاش نتو الزمات بون تستخدم انت سيستقنت من تخسنت عادته توساحت من زماني ما ثمانيمات واحده تفت من زاد الباكيات من احسن كنت سوفوس نشنتي وكيخت دي الزيف دريخت الزيف كيخت دي ميكا توارنت باش هذه تقيم تاع باش تقات تبروتيجي يخف الناس توارنت باش تقيم تاع تقيم الشنا عاود قاعد المقراضه مزيان المقراضه قد جايسر معني خمنا ديك مشى كيخد شويه الزبده عاد تخدم تجاتش نختناين نخترثا على حسب مين مش نتيعجبنا على حسب مش غاش انت من خاش نطيفن السيجو شويه الزبداين مره نخزشت نيخ خدم جات خملا كريب تواري خصها السيجو نتا ملا كريب صافي نفرق خدم جاتشين كي غاشوت نجمر حيت مجاتشين شوت نجمر شوت نشحرا صافي السيجو نتا شنو ولا كريب توارنت خصها دستي تساس دغيا خاصك كنت اغرو مني خاصك تساس دغيا باش يصير سقمح نتاع تدا ادي موكي توارنت قته صافي خاص تعمد خمينه تقارصنت باش ترسق من جاتشني صافي غادي خاتم شويه دروست وها دروست وتجد واش نتحقني خاطر زغني دغيا اتي تكسخ صافي حيت تنقص غاس الطاس لو غاز قد ترسق دنيت توارنت ثم ترسق كيس ايغرومين يتزد زي مشذا سبحان الساندويتشين سورتو مرات الشين تحمى
قريخ شويه بطاطا حرامي نخش بطاطا مي تقجيغ تغاس لي زيبيس توارنت مشي تكا قادس لي زيبيس ويا زيت غاري رحروا سبيسيال ويا زيت انا سي لي زيبيس ويا زيت شو سقس مزيغ رحروا ويا زيت يمكن ايوا غاستي بطاطا غاشوت ندي شات تحريق غاشوت نجمرح قريخت روخا خاصك خماركاز على حسب من غاشنت خاصك خماركاز من بعد غير صينانيت يجي تعجي بس ماركاز يجي تعجي بس سوريمي يجي تعجي بس برسقانا بلوندون داند ني فيمي كلش بنات تعجبن صافي شاكل الناس كخني صاي عجباني كي خاص شويه مطيقران خاص ماركاز خاص موتزاريلا كي خاص فروماج غابي صافي قشنت قلت دايس الشراضه قلت دايس الطوماطيش ما عجباشنت قلت دايس البصل يقرا ما عجباشنت قلت ماناش تعجبني الطون يا زيد تدمعثو يا زيد سقرا ماناش تعجبني هذا كنت دايس الكفته صافي من غاشنت وصافي وني تاني غير فروماج ما غاشنت فروماج تاع الزونتو كنت بويسوم كنت غير فروماج اسك خميه شويه الزبده سوداي باش هذا يدوغي باش هذا ثم تعقب دوغي صافي خاص تعمل خمين سوفوس باش تطفي لا فورما تطفيخ في النص الصباح تي حرامي النخ واش نتخاريق كنت صغير ماناش تعجبني واش تطاس سبحان صافي توارنت سوينيش نتنيخ بتري سنان تغرم وتسنان تشاش نتيازا ما يمين من بعد عادات نسو يقرو خاصنا نيخ حتى تعقب كروستيون تعقب تزكوخت كروستيون تي دانكس ساندويتش كروستيون غبارا غادا خرقت موالوز تسشنا او بلوس دايس قاعه من ماناش تعجبنا قشنت شدارنا شويه وصافي قلت تي مزيانين باش خاص نستحكمت ظاننت صافي كي تقيم خبينه سويت ما اتكخز الزبده اتكخم الدجاج غسلو سيخ على حسب من غاري على حسابينا اقاش نتاكس خو غيسوار بقراين باش كخينات صافي معليش هذا تساسخ اغرو مني مي من احسن صدوار نتا متجات شامله كريب بخميت قلت لك كريب دير مقرا باش خاص تساسنت باش ندي دياس ذوني نتا ايوا صافي واخا خاص نكري حنجان كوريجين حيت كوريجين ما يدوموندي كوريجين ناس كخ ما يدوموندي كوريجين من يقاز تعمر على حسب من واش تعجبن ولك تاني بطاطا مراه كينتاس لي زيبيس اش ندي تسعه حسن عاد ترد تعجب هي بطاطا امني ماري تعزون تشتي تسمرخ ماشي استغكري بطاطا ني يجنتي كومونتير اش ندي تذكر بطاطا دايس لي زيبيس دايس فارينات دايس تز بطاطا سبحان تشنا كروستيون تز سبحان خرجت ما خصهاش تذكر مزيغ تو مي عرفت قات ديني دي نطاس لي غوسيت ايوا صافي سويت ما قشنت سين كراس طوماطيش كراس الزيتون سكراو دميين تمنيك ان شاء الله يتماسوي ثما داكم يعجبك نوجد خيك فيديو حيت صور خطاس لكن نوجد خيك فيديو ومني خاف ورطناني ان شاء الله تمنيك ان شاء الله تجربوا مره تجربوا تعجبكم جمعي جمعي كومونتير باش ما يلقى كومونتير جمعي يتماسوي ثما باش ما جمعي جام عافاكم ويتتمشى قبل ما تفهم جمعي جام حيت غراس اجامني زيت نتاري دي يوتيوب باش اختفم ايوا ميني خطورتنا ان شاء الله تمني ان شاء الله فيديوهات غير يعجبناكم فيديو نانيت جديد ان شاء الله. مرحبا بكم غوستي الريفيات شكاكني ويث ما سويث ما صوت صغاري ديال ثاني كيدي شاركاني الى ديت جنجام كومونتير بارطاجي ميكيدي بارك الله فيكم شكرا لكني وجابي. مرحبا بكم غوستي الريفيه مرا تعزمهم دكشان لا غوسات نخشى حاجه انا ميتي دوم تذكر سون بروبليم او ميني خطورتناني ان شاء الله بسلامه.